مرحبا، أمامي هنا لوحة مفاتيح كيكرون كيتو. في هذا الفيديو سأريكم كيفية ربطها مع الهاتف الذكي. في البداية، على جانب لوحة المفاتيح قم بتبديلها إلى وضع الاتصال عبر البلوتوث، وإذا كنت تستخدم هاتف أندرويد قم بتبديلها إلى وضع أندرويد. إذا كنت تستخدم هاتف iOS قم بتبديلها إلى وضع iOS عبر هذا المفتاح. بعد ذلك أدخل وضع إقران البلوتوث باستخدام زر FN وأحد الأزرار 1 أو 2 أو 3. بمجرد تفعيل وضع البلوتوث انتقل إلى إعدادات البلوتوث في هاتفك الذكي واختر كيكرون كيتو. إذا وجدت الفيديو مفيداً يرجى ترك إعجاب وتعليق والاشتراك في القناة.